بعد تنصيب البرنامج على سطح المكتب، نقوم بالضغط على أيقونة البرنامج، فتنبثق لنا واجهة الافتتاحية للبرنامج، وهي تتضمن اسم الإصدار ونوعه والموقع الذي تم تنزيل البرنامج منه. والضغط على الليبل تنفتح لنا واجهة الموقع كما تلاحظون، بالضغط على داونلود، ثم نختار الرابط حيث يتم تنزيل البرنامج منه. بالضغط على ستارت تنفتح لنا نافذة البيانات التي من خلالها يتم تقييم البرنامج، وتتكون من شريط الأدوات، المعلومات العامة الانفورميشن اللي هي اسم الملف ومصدر العينة ونوع العينة وتاريخ جلب النموذج أو تاريخ التقييم، إحداثيات الموقع التي تم جلب العينة منه، ثم الست بارامترات التي ستتم من خلالها عملية التقييم. ثم الضغط على كالكوليت سيتم حساب عملية التقييم. الزر الأول هو النيو، واللي هو من خلاله ممكن إجراء عملية تنظيف وتنظيف البيانات. أما زر أوبن فممكن من خلاله اختيار المكان الذي تم حفظ ملف العينات التي سيتم جلبها للتقييم، ثم خيار حفظ البيانات بعد إجراء عملية التقييم وعملية طباعة التقرير مباشرة قبل بدون حفظ. كما تلاحظون يتم اختيار نوع الطابعة ثم أوكي أو إلغاء العملية. ثم About، وهو تتضمن نافذة عن حقوق المؤلفين للموديل كما تلاحظون، وممكن الاطلاع على صفحاتهم الشخصية، صفحات التي تحتوي على إنتاجاتهم العلمية كما تلاحظون. ثم الإصدار، رقم الإصدار والحقوق الملكية، والاتصال بالموقع إذا في حال وجود أي استفسار. ثم المصادر التي تم استخدامها في تأسيس الموديل. ثم زر المساعدة، ويمكن من خلاله الحصول على المساعدة وعملية تعلم كيفية التنقل في واجهات البرنامج. ثم الخروج من البرنامج بعد انتهاء عملية التقييم. الآن سنبدأ بمثال بسيط، فنبدأ بعملية اختيار اسم ملف للعينة، ثم المكان الذي تم جلب العينة منه ولتكن كود واسط، ثم نوعية العينة عينة المياه للتقييم، ثم التاريخ، يمكن اختيار تاريخ هذا اليوم، ثم نقوم بتغيير إحداثيات النموذج في حالة توفر لدينا بيانات الإحداثيات. يمكن تبديل الإحداثيات إلى الإحداثيات الحقيقية.
الآن نبدأ بإدخال قيم البارامترات، وهي كما تلاحظون TDS، ثم توتال كروم، توتال هاردنس، وبقية البارامترات المتوفرة لدينا. ثم بالضغط على Calculate تظهر لنا مقدار الوتر كواليتي اندكس كما تلاحظون. بالضغط على سيف تم حفظ ملف التقييم، وهذا المسار الذي تم حفظ به. وكما قلنا يمكن طباعة التقرير مباشرة من نافذة برنت، أو الخروج مباشرة. عند الضغط على نيو سيتم تنظيف جميع الخانات لاستعداد لإجراء تقييم آخر، أو بالضغط على Open يمكن استيراد ملف تم إنشاؤه سابقا للقيام بعملية التقييم. طبعا يمكن كتابة اسم ملف جديد أو ترك الملف القديم كما هو، وإجراء تغييرات على الملف كما تلاحظون. ثم Calculate تظهر لنا نتيجة التقييم بعد استيراد البيانات من ملف تم إنشاؤه مسبقا. بالضغط على Exit الخروج من البرنامج. الآن سنلاحظ أين تم حفظ الملف. بالضغط على الملف الفولدرات، ثم بالسي، ثم إيراكي وتر كواليتي، ملف يتم إنشاؤه أثناء إنشاء البرنامج. ثم نلاحظ أنه تم حفظ جميع الملفات التي تم إنشاؤها أثناء عملية التقييم، وهي تكون بامتدادات أي ريبورت. كما تلاحظون هذا الملف الذي تم إنشاؤه أثناء عملية التقييم، وحفظ الملف بصيغة تكست نصي. الآن كيفية إنشاء ملف للتقييم واستيراده. بالضغط على نوت باد، ثم يتم إدخال بيانات عملية التقييم عموديا من TDS ثم TH. بالتسلسل، طبعا بدون كتابة البارامترات، فقط القيم تكون بصيغة عمودية فقط حسب التسلسل. يجب أن يراعى التسلسل كما موجود في خانة البيانات. بعدين يتم كتابها، نضغط على سيف، ثم سيف أز، ثم نختار المكان الذي نود أن نحفظ فيه الملف، ويفضل أن يتم حفظه في إيراكي وتر كواليتي. ثم نكتب اسم الملف الذي نرغب به، سواء كان حروف أو أرقام أو حروف مع أرقام، بشرط أن يتم كتابة دوت وتر كواليتي أي WQI، ثم اختيار All File الآن، ثم Save. كما نلاحظ الآن عند استخدام البرنامج والضغط على زر Open
نلاحظ أن الملف أصبح جاهز، ثم بالضغط على Open تم استيراد البيانات لإجراء عملية التقييم. ثم يتم حفظ البيانات كتقرير ريبورت. استعراض البيانات الملف الإراك واتر كواليتي، نلاحظ أنه تم حفظ تقرير التقييم بصيغة ريبورت، وهو ملف نصي كما نلاحظ. وبهذا يكون قد تم إجراء عملية التقييم بنجاح وحفظ الملفات، وإلى اللقاء.